السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ديما إن شاء الله بالدعم ديالكم وبالتشجيعات ديالكم غنستمر إن شاء الله في لي زيكسبليكاسيون ديال شي حوايج اللي مهمين. كما كتشوفوا في هذا الفيديو هذا جبت لكم واحد السوجي اللي تري امبورطون بالنسبة لي زونتربرونور، بالنسبة لي ستوديون، لي بورتور دو بروجي اكسيتيرا. هذا السوجي هذا سكون ابيل لو بلان دو تريزوري بريفيزيونيل. كما كتشوفوا في التصويره شحال من واحد ما عارفش لا ديفينيسيون ديالو، لي زانتيري دو بلان دو تريزوري، علاش تيصلاح، علاش كنديروه، كومون ايطابلي ان بلان دو تريزوري، كيفاش غنيطابليو هذا لو بلان دو تريزوري. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غنحاول نشرح هادشي كامل ان شاء الله بحول الله. واحد الحاجه كمعلومه بالنسبه للناس، بالنسبه لي جيرون سوسيتي ولا لي زونتربرونور ديال لي زونتربرونور، بحال دابا في هذا الكريدي هذا ديال دمان اوكسيجين، اي واحد تيمشي لابونك ديالو اول حاجه تيقولها له تيقول له جيب لي طابلو دو بلان دو تريزوري بريفيزيونيل. اليوم ان شاء الله غنساعدوكم وغنعاونوكم باش تعرفوا هاد لو بلان دو تريزوري وباش تعرفوا تخدموه على بركه الله. كما كتشوفوا كيسكان بلان دو تريزوري، شكون يعني هاد لو بلان دو تريزوري؟ لو بلان دو تريزوري tout simplement c'est un tableau qui permet de suivre l'équilibre financier de l'entreprise et l'évolution de ses disponibilités. هاد البلان دو تريزوري هذا كيديروه الناس باش يشوفوا بحال قلتي يسويفيو التوازن المالي ديال الشركه وكيدير والتطور ديال الامكانيات ديال هاد الشركه هذه. كما كتبت هنايا واحد نوطي بيان، لي سوم انسكري او بلان دو تريزوري سون انديكي اون تي تي سي. اي حاجه غتحطها في هاد لو بلان دو تريزوري راه ماشي اور تاكس، لو مونطون تي تي سي اور تاكس بلس تي في. بالنسبه لي زانتيري دو بلان دو تريزوري، الفوائد ديال هاد لو بلان دو تريزوري للشركه. L'utilisation d'un plan de trésorerie présente plusieurs intérêts pour l'entrepreneur. Premièrement, s'assurer que l'entreprise pourra faire face aux décaissements programmés sur les jours, semaines ou mois à venir. كتعني بأن الشركة كتكون قادرة باش تواجه المدفوعات ديال التخطيط ديالها خلال أيام ولا أسابيع ولا أشهر القادمة prévisionnelle. Deuxièmement, évaluer la capacité de l'entreprise à financer son développement. تقييم القدرة الشركة على التمويل على التنمية ديالها. Troisième حاجة، comment établir un plan de trésorerie. كيفاش غنيطابليو هاد لو بلان دو تريزوري؟ أول حاجة خاصكم تعرفوها في لو بلان دو تريزوري، خاص كاين لي زونكيسمون و لي ديكيسمون. بالنسبه لي زونكيسمون كما كتشوفوا هنايا، لي زونكيسمون هما المداخيل ديال الشركه، داكشي اللي كتدخل الشركه. بالنسبه لي ديكيسمون هما المصاريف ديال الشركه، داكشي اللي كتخرج الشركه. وهنايا درت السولد ديبي دو موا، حيت في الاول ملي كتبدا خاصك تحضر لو سولد ديال ديبي دو موا، وهذا لو سولد تيعني c'est le solde de début de mois et le solde de fin du mois précédent. كما كتشوفوا في هذا الطابلو هذا، انا قديت هذا الطابلو ديال البلان دو تريزوري بريفيزيونيل. بالنسبه غنبداو بلي زونكيسمون. بالنسبه لي زونكيسمون، pour les encaissements il faut absolument prendre en compte le chiffre d'affaires prévisionnel TTC. كما قلت لكم les chiffres indiquent en TTC. هنايا كتلقاو لي زونكيسمون كما قلت لكم لي فونت لي برودوي دونتربريز. كتحط هنا في الاول كتحط السولد ديبي دو موا. في لي زونكيسمون كتحط لي فونت او كونطون، لي فونت بار شيك، لي فونت بار ايفي، لي زامبيي، باش كيعطيك لو توتال ديال لي زونكيسمون اللي دخلات الشركه في هذا الشهر. انا درت هذا لو بلان دو تريزوري مونسييل.
غنمشيو لي زور اكسبلواتاسيون. هادي درتها حيت كاينين حتى لي زاسوسياسيون ولا لي كوبيراتيف اللي تيحتاجوا هاد لو بلان دو تريزوري باش كيحطوا هادوك لي سوبفونسيون اللي كياخدوا من لين دي اش لي كوليكتيفيتي بوبليك لي زونتربريز اكسيتيرا. كاين اوتر شوز بالنسبه لي برودوي ديال لا سوسيتي ولا لي ريفوني ديال لا سوسيتي اللي كتدخل اللي كنسميوهم لي فون بروبر. لي فون بروبر يعني انت عندك شي فلوس غتحطهم باش تمول الشركه ديالك. كاين عاوتاني سكون ابل لي زونبرينت، انت عندك شي فلوس غتبدا بها ولكن ما عندكش باش تكمل، كتلجأ لا بنك باش تعطيك ان امبرينت باش تكمل. حتى هو تيتحط لي دون. كاين الشركات اللي تياخدوا لي دون حتى هما راه من بين لي زونكيسمون ديال الشركه اي اوتر. كاين بليزيور انكيسمون. بالنسبه لي ديكيسمون كما قلت لكم هنايا بور لي ديكيسمون il est nécessaire de comptabiliser les achats en TTC حتى هما. بالنسبه لي ديكيسمون على حساب كتشوف في الاول على حساب لاكتيفيتي ديال لا سوسيتي كيفاش دايره باش تخرج هادوك لي زاشا دو ماتيير بروميير اللي كتاخد ولا لي فورنيتور دونتروتيان ولا كما كتشوفوا هنايا في الطابلو كاين فورنيتور دو بيرو برودوي فورنيتور دونتروتيان فورنيتور نون ستوكابل او الكتريسيتي ترافو دو بريستاسيون دو سيرفيس لي سيرفيس اللي كتشري لي زونتروتيان ريباراسيون اللي كدير لي فري بوست لي فري تيليكومونيكاسيون يعني توت لي زاشا تيكونوا هنايا بريم داسيغونس transport des achats, location et charges locatives, il y a les charges de personnel aussi, les décaissements, les frais et commissions de services bancaires, les charges sociales, autres charges divers, il y a un décaissement. أي ريال خرجتيه أي درهم خرجتيها خاصك تحطها هنايا في هذاك الشهر باش فاش حطيتيها. في لي زور d'exploitation aussi كاين لو rembourse empreinte وكاين اوبيراسيون سور ايموبيليزاسيون وكاين اوتر. كاين هذاك لومبرينت اللي قلنا خديتيه في لونكيسمون كترد لي زانتيري. هذوك لي زانتيري هذوك لي تريت فيها لي زانتيري وهذوك لي زانتيري الا بديتي فيهم كتحطو هنا. بالنسبه للسولد ديبي دو موا حتى هو كيتحط راه تيتكالكولا اوتوماتيك والسولد دو فان دو موا حتى هو كيتحط اوتوماتيك. واللي بغا هاد لو بلان دو تريزوري ان شاء الله ما كاين حتى اشكال صيفطوا ليا الايميل ديالكم في اليوتيوب ولا في فيسبوك في لاباج ديالي وان شاء الله نصيفطوا لكم باش تعاونوا لي زونتربرونور باش ياخذوا الكريدي ديالهم ديال ضمان اكسجين صايبوا ليهم. وكنتمنى تستافدوا من هذا السوجي هذا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.